ارحب ارحب ولا تعال. اخو نوره شو توك متعفط؟ ابو سالم انت متهاد ولا؟ وهذا قدام. والله مركب والله علي حرام مركب. ولا تعبت ولا تعبت يا ابو محمد، استمتعت جدا في سناباتك ما شاء الله تبارك الله. تبقى ارحب ارحب اي والله ارحب ارحب يا ابو محمد، بس انك واضح انك تعبان. اي والله تعبان. لحقك صلف. لحقني صلف. قسم بالله ماني بطيب، ما نطيب راسك. لا لا بتطيب ان شاء الله. ودك صوب، اسمع اسمع، نودك صوب الاستراحة الحين، ثم تعاش يا طويل العمر، ثم هنا سمع ما عاد رد، ثم هنا ايوه ارقد يا طويل العمر 3 ايام. لا عندنا مغزى انا وياك. مغزى قريب. ها؟ مغزى بعد مكبح عقب السنة. وين مغزى؟ داري؟ لا ما في داري. انا رده، انا رده والله العظيم انا رده. والله؟ لا والله نجيبه. انت عم تهدم في العقل. يا اخواني هذا ايش؟ ارحب ارحب. هذا طيران خاص؟ اخو نور شو توك متعفط؟ اخو نور ابو سالم من طاقك؟ هاد ولا؟ في حد طاقك؟ ارحب يا شيخ. بالله يلا يجيب دقيقة. هذا شكل واحد جاي من طيران خاص. ما ادري مو متصفق انت مسطرينك. هو خاص يبقى خاص انت تقول ها؟ مالك مالك يقول 500 حق حقيقة. لا والله كاش رايح خاص تدور 500. علي الطلاق ما خذيته يا ابو. انا هو يقول هو. لا والله انت في احد مسطرك؟ انت في احد مسطرك؟ يا ليتني سلمان امك. في 500 ما خذيت شيء يا رجال. يلا حمولها تشيل باقي تشيل حمول غيرها. والول خذ لك في جنب بدر صوره. الله الله والله ما ياخذون جنب بدر صوره. رجال سوق انت بدر.